جيش طلع ما راحش على راح الجزائر. يا الشعب العظيم انتي علينا ما زالوا رجال. يا تبون يا تبون يا الرئيس العظيم، انت حبلك مقوع خرجنا كيما حبنا خون كيما قال قايد صالح. يا قايد صالح خويا، يا قايد صالح خويا، او خدعني تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. الحمد لله، الحمد لله، تعمل اعلام، هات اعلان اعلام.